اللبؤة تحييكم، bonjour. Bonjour، صباح الخير. اليوم عندي home organizer باش ننظم شوية الدار parce que راهي catastrophe، surtout dressing ما عادش نقدر ندخلو même pas. Et je sais pas الا نطيب اليوم لا لا لا، parce que je pense يديروا لي la cuisine aussi ينظموها لي. En plus بيني بينكم راني عيانه اليوم، مش قادرة نطيب، خلي ياسين ياكل راسي اليوم. البارح كنت كسولة جدا في الليل، ما غسلتش الماعن. لا تكون مثل أميرة. Bon، انا غسلت ما عندي ما juste البارح ما غسلتهمش، mais هذوك حنغسلهم هكا باش كي يا ربي نفسيتي ارتاحت. شوفوا ال dressing كيفاش عاود ولا. اليوم جاوني home organizer parce que كان catastrophe dressing، كان الحوايج مرميين في الارض partout. نحب شغلهم parce que شوفوا يستفوا لي الحوايج على حساب les couleurs، كل حاجة وحدها، les jeans وحدهم، les kimonos وحدهم، les pyjamas وحدهم، les robes وحدهم، سراول وحدهم، les jupes وحدهم، كل حاجة وحدها. En plus خبيت les vestes تاعي الخشان كامل، خليت غير هديه parce que sûrement مازال يجي شوية البرد mais ماشي هذاك اللي بزاف، donc خليت وحده en cas où. منا les baskets et les sacs تاعي. اوف، تنفست، نفسيتي مرتاحة اليوم. وبهذه المناسبة I think مانيش حنطيب، مانيش قاعد نخمم نطيب ساعتين ونص دقيقة، ما بقى والو. ياسين نخليوه يضع بالشر اليوم. ايش حسبت لي؟ انا حسبت لي assiette. بنتي غامضة. نجري وراي خلات ماما بعثت لي، répondit لي على story، قالت لي مسكين تخليش للشر قلبك ابيض. هو بنها مسكين، بصح انا ماشي مسكينه، انا عيا ما نطيبش. والله ماني نطيبه اللي مصبحت ما تفاطيو. ياسين ياسين ياسين، راني قاعدة نقعد نتفكر ذكرياتي تاع العام اللي فات، رمضان كيفاه جوزتو. العام اللي فات رحت جوزت في تونس سمانه رمضان، بالك السنة نروح لبلاد واحدة اخرى نشوف تقاليدهم وعاداتهم، بالك تنفحلي نروح ندير عمره، بالك نزيد نخليه bien comme il faut. الله اكبر، كملوا لي la cuisine يا اما نزغرت. Bon، la cuisine ما كانش dégât كبيرة، هو اللي كان dégât dressing تاعي. La cuisine كانت normale، juste que كانوا عندي les services جدد اللي شريتهم، ما لقيتش كيفاش نخبيهم، même هما ما قدروش يلقاو لي بلاصة vraiment كبيرة، خباو لي في ال meuble تاع la télé تاع الصالون. رحت وليت لعادة الجدات والامهات، لا غالب اختي ما كاينش l'espace. دوك نوريكم شوية كيفاش رجعوا لي الحال. هذا وين كملوا لي la cuisine. ما قدرتش ترفد لي كلش la cuisine، mais quand même داروا لي عليهم. وهنايا نظموا لي les sets de table تاوعي، les torchons اللي عندي. Vraiment يخصني l'espace، يخصني تاع بصح، mais bon معليش. Je suis très contente parce que le compte تاعي تاع marque ناسي عاود ولا. Merci beaucoup تركي، يعطيك الصحة. تركي هو اللي عاود رجعوا لي. الناس اللي عندهم problème، بالك يديروا لهم انتهاك حقوق ولا انتحال شخصية ولا عندهم un problème في le compte تاعهم، هو يقدر يريقل n'importe quel problème في انستغرام. الحمد لله يا رب. Et voilà، راني واجده، انا خارجين انا وياسين ناكلو برا كيف كيف. اك زعفان كيما درتش فطور؟ Non، شويه. يلا let's go.